السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدت لكم من جديد. قبل ما نبدا لكم في هذا الفيديو غنبغي نطمن المتتبعات ديالي الغاليات ان العجينه الفيديو ديال العجينه ان شاء الله غادي نديرو ليهم. كنتسنى في الخميره ديال المتتبعات ديالي تخمر في انتظار ان الخميره توجد. انا كنت دايره بروغرام باش نصاوب لكم هذا الفيديو هذا، وهذا الفيديو هذا جد مهم. الاهميه اللي كتجلى فيه هو انني غادي نقدم لكم بعض المنتجات الطبيعيه والبلديه اللي اولا غادي نحاربوا بها، غنحاولوا ندخلوها بطبيعه الحال مع النمط ديال الاكل الصحي، نحاربوا بها الامراض. ثانيا كاين المنتوجات اللي غنقدمها غتكون عباره عن صيدليه متنقله، غنحاربوا بها الزكام، غنحاربوا بها البرد. المهم باش ما نحرقوش المراحل غادي نبدا معكم خطوه بخطوه. اول وصفه غادي نقولها لكم هي اوراق الزيتون. ها هي، انا تعمدت نجيب لكم المهم غادي نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا اوراق الزيتون. انا تعمدت نخليها لكم هكا باش الاخوات اللي في البلدان العربيه يعرفوا علاش كنتحدث على اوراق الزيتون. قبل ما نخوض لكم في اوراق الزيتون تنظن ان الاخوات كلهم عارفين الاهميه ديالها، لان الدكتور ديالنا العظيم الدكتور الفايد دائما كيتحدث لنا على المعجزه ديال اوراق الزيتون. المهم غادي نقول لكم شنو غادي نديروا بهاد اوراق الزيتون. غادي ناخذ حفنه ديال اوراق الزيتون هكا قد الحفن، قد الكف ديال اليد. المهم انا عبرتها قد الكف ديال اليد. غادي نديرها في اطرونس ديال الماء، وغادي نديرها في كاسرول، وغادي نديرها الطبخ من 10 دقائق ل 15 دقيقه. كنأكد تاخذوا حفنه ديال اوراق الزيتون ديروها في كاسرونه ديال اينوكس الومنيوم، لا تاخذوها وتطبخوها من 10 دقائق ل 15 دقيقه. من بعد حاولوا تخليوها تبات، والغد ليه صفيوها وديريها في قرعه الزاج واستهلكوها. ممكن تبقى عندكم اسبوع، ممكن تبقى 15 يوم، شهر. هاد الوصفه هادي راه ما كتخسرش، ولكن الانسان يبقى يخدم كميه بكميه. هذه من جهه، هذا الاستعمال الاول. الاستعمال الثاني اللي غنأكد عليه هو ان ممكن ناخذ ورق الزيتون هكا وندغوهم مزيانين بزاف. اللي عنده مشكل على مستوى اللثه، اللي عنده مشكل ديال تسوس ديال الاضراس، هذا راه واحد الدواء ما نقولش لكم عليه. يعني كيف ما قلت لكم معجزه ربانيه هاد اوراق الزيتون. بالاضافه الى ان الناس اللي عندهم امراض السكري، الناس اللي عندهم امراض القلب وارتفاع الضغط والشرايين، يعني الا دويت لكم على اوراق الزيتون فهاد الفيديو غادي يجيكم طويل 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 بزاف بواحد الصوره ما كتصورش. فانا اللي غادي نقول لكم دخلوا الفيديوهات ديال الدكتور فايد وشوفوا الدكتور فايد شنو قال على اوراق الزيتون. هذه راها معجزه ربانيه. نهار سمعت الفوائد ديال اوراق الزيتون اصريت على انني نديرها لكم فيديو. ارجوكم اخوات استغلوا اوراق الزيتون، حاولوا ما امكن انكم تشدوها كيف ما قلت لكم وتطبخوها وتخليوها تبات ليله كامله منقوع اوراق الزيتون، وبداو تشربوا هذا المشروب. هذا راه مشروب سحري الحمد لله. بطبيعه الحال هذا المشروب الى جانب تغيير نمط العيش، ماشي تشربوا المنقوع ديال ورق الزيتون وتبقاو غاديين في النمط الغلط، راه ما غادي يكون حتى شي تحسن. هنا انا كنأكد على هذه النقطه. اوراق الزيتون الناس اللي بغاو يخدموا بها يكونوا مغيرين نمط العيش ديالهم. هذا هو الفيديو الاول اللي اصريت باش نبدا به سلسله ديال صيدليه متنقله. اوراق الزيتون حتى هي دخلتها في اطار صيدليه متنقله ومتكامله. غننتقلوا دابا ان شاء الله الوصفه الثانيه، فبقاو معايا.
رجعنا لكم من جديد الوصفه الثانيه. هاد الوصفه هذه اش غادي نقول لكم، انا استعملتها انا شخصيا. كان جاني الزكام. المهم اش غادي نقول لكم، جاني واحد لاغريب، واحد الصوره ما كتصورش. واحد السيده الله يرحم ليها الوالدين قالت لي على الحامض، قالت لي غادي تشدي الحامض، غتشدو حامضه غتقطعوها شرائح. انا قطعتها هانتوما، وغادي تخويو عليها المغليان. هانتوما هاد الوصفه هذه هائله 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 الزكام، هائله بواحد الصوره ما كتصورش. هانتوما شوفوا مزيان. انا خويت الماء طيب على الحامض. اشنو كديروا لهاد الكاس اللي فيه المغليان؟ كتاخدوه في الليل وكتنعسوا اوتوماتيكمون، كتنعسوا في الصباح ثاني كتداوموا على هاد الوصفه لمده اسبوع. انا الصراحه ما بقيتش كنقدر نستغنى عليها نهائيا، يعني وليت النهار كله وانا كندور كنغلي الماء وكندير عليه الحامض وكنشرب. الحمد لله. يعني كانت عندي واحد الكحبه، يعني واحد الكحه، يعني ما نقولش لكم كتمحنا بزاف، والحمد لله. اول مره انا كنقولها، اول مره ما خديتش انتيبيوتيك، اول مره ما خديت حتى شي حاجه كونتر لو غيم، يعني شي حاجه ضد الزكام غير الحامض والمغليان. والله العظيم الحمد لله وباذن الله ما بقات فيا حتى شي حاجه. يعني انا لدرجه غنقول لكم، انا راه ما بغيتش نشارك معكم هاد الوصفه، راك عارفين لي برينسيپ ديالي. انا راه ماشي مع الوصفات، ولكن الحاجه اللي صدقات ليا واللي نجحات ليا انا كنقولها وكنطلقها في القناه. وهاد النتيجه كانت واحد النتيجه اللي انا ما ثقتش انني انا تشافيت من الزكام بدون ما ناخذ انتيبيوتيك، بدون ما ناخذ مخفضات الحراره. والحمد لله السر كيرجع لرحمه الله سبحانه وتعالى. ولهاد الماده، هاد الماده اش غادي نقول لك، هذه كتساوي الذهب، هاد الحامض هذا. فانا قلت ضروري نشارك المتتبعات ديالي هاد الوصفه، مادام انا جربتها في نفسي انا ونجحت ليا، الا وخصني نشارك مع المتتبعات ديالي. كل صغيره وكل كبيره، وانا واخده عهد على نفسي اي حاجه نجحت معايا في المنزل ديالي نشاركها معكم. هذه الوصفه كما قلت لكم كتليق الزكام وكتليق الكحه. دوزوا الوصفه الاخرى اللي ان شاء الله حتى هي غتكون مفاجئه، وان شاء الله بفضل الله وبفضل النظام الصحي مع هاد الوصفات اكيد غادي تكون نتيجه اكثر من رائعه. رجعنا لكم من جديد. الوصفه العلاجيه، هادو راه صديقاتي كلهم في الواتساب كلهم كيستعملوها. هذه انتيبيوتيك طبيعي، يعني وصفه كنعالجوا بها الكحبه، كنعالجوا بها الزكام. الحمد لله ما غنحتاجوش نهائيا نمشيو لي فارماسي باش ناخذوا المواد اللي كلها دي برودوي شيميك. فالحمد لله غنصاوبوا مع بعضياتنا واحد الوصفه اللي هائله اكثر من هائله. الوصفه كتنقسم لجوج وصفات. اول حاجه هاد الوصفه هذه الاولى اللي غادي نخدم معاكم، وفي نفس الوقت غادي نوظفها في الوصفه الثانيه. غنحتاجوا المقادير، غنحتاجوا الثومه بطبيعه الحال. هذه راها مضاد انتيبيوتيك طبيعي. غنحتاجوا الشريحه البلديه، ماشي ديال الشريط. كنأكد خذوا الشريحه البلديه ماشي ديال الشريط. ها هي. غنحتاجوا زيت الزيتون، غنحتاج واحد القرعه ديال الدجاج اللي غنصوب فيها هاد الخليط. اذا الوصفه الاولى اللي غادي نخدموا بها هذه ديال السعال، اي بالنسبه لنا حنا الدارجه كنقولها الكحبه. هذه انا سمعتها من عند الدكتور ديالنا الفاضل الفايد، كيقول لك غتاخدي الثومه. ها هي الثومه. طبعا الحال غنحتاجوا المراز
دون نسيان المهراز. حنا غنرجعو ندقو، ما غاديش نخدمو لا طحانات ولا حتى شي طاحونه، حنا غنرجعو بالطريقه التقليديه. فوالا اذا غنحتاج المهراز غنتوما غناخد هاد الدروس ديال الثومه. هاد الدروس ديال الثومه ممكن الا بغيتو تستعملوهم هكا صينين في القرعه استعملوهم، ولكن انا غندقهم في زيت الزيتون. انا غنقول لكم لاش. غادي ندير زيت زيتون مع الثومه. هانتوما لاحظوا معايا زيت الزيتون ديالي، لاحظوا انا احتفظت بداك الصبغ ديالو. انا حاولت فاش كانوا كيعصروا ليا في المعصره قلت لهم ما يصفيوش ليا. اذا هنا غندقو المهم على ما ندق الثومه باش ما نسببش لكم ازعاج ونعاود نرجع لكم. المهم باش ما نصدعكمش، هانتوما شوفوا مزيان، شوفوا الخليط ديال الثومه مع شويه ديال زيت العود. ما تكثروش زيت العود بزاف باش ما يطيرش عليكم. اشنو بالنسبه للوصفه الاولى؟ ركزوا معايا مزيان الاخوات. هاد الوصفه كديروا فيها زيت زيتون، كتخليوها مده 3 سوايع، طلق 3 سوايع. ملي كتطلق كتصفيوها وكتاخذوا معلقه قبل ما النعاس. هاد الوصفه هائله الكحه يعني السعال. هاد الوصفه هادي اكثر من هائله بالنسبه للسعال، كنأكد عليها. فوالا انا شنو غادي ندير؟ انا عطيتكم دابا المقادير ديال الوصفه. اشنو غادي نديرو دابا؟ واحد المعلقه نور، واحد المعلقه. دابا غنهبط انا هاد الثومه هادي اللي دقيت، غادي نديرها في القرعه ديال الزاج. شوفوا كيفاش ولات. اش غنقول لكم، هاد الوصفات هادي هي اللي حنا محتاجين ليها باش نحاربوا لساعات البرد القارصه، نحاربوا الزكام، نحاربوا السعال، سيختو الوليدات الصغار. يعني هاد الوصفه هادي كتعتبر اكثر من هائله. شنو غادي نديرو؟ كيف ما قلنا دابا غادي ناخذ الشريحه، غادي نديرها في القرعه ديال الزاج. كما قلت لكم الشريحه رانا نظفتها غسلتها مزيان. واحد المعلومه غادي نقول لكم يلا عرفتها بالنسبه للشريحه. المهم هذه جاب لي الزوج ديالي، كيصوبوها هذه طبيعيه، كيكرموها غير في الشمس، كياخذوا التين وكيكرموه باش كتصبر لهم مده طويله، كيمرمدوها في الدقيق ديال الشعير. هذه الطريقه بالنسبه للاخوات اللي بغات تحافظ على الشريحه ديالها، الا كانت عندها كميه كثيره تمرمدها في الدقيق ديال الشعير. دابا شنو غادي نديرو؟ دابا درنا الثومه، درنا الشريحه، دابا غنخويو الزيت. غادي نعمروا القرعه كلها بزيت الزيتون. هنا كيف ما قلت لكم كنكونوا كنصوبوا في المضاد ديالنا الحيوي الطبيعي. وهاد الوصفات اللي انا قلتها لكم هادو كلهم وصفات طبيعيين بدون استعمال اي ماده كيميائيه. وهاد الوصفات انا صراحه كندخل المحاضرات ديال الدكتور فايد وكنحاول نستافد منهم. هادو الوصفات كلهم الدكتور فايد كيأكد عليهم، ولكن دائما غنقولها لكم انا دائما مع الدكتور فايد ضد الخلطات وضد الوصفات. هادشي كيتخاد مع النظام طبيعي، مع الاكل يكون صحي باش تكون واحد النتيجه هائله. ماشي ناخذوا هذا الشيء ونبداو نكملوا في داك التخربيق ديال الماكله المخربقه، داكشي ديال السكر وداكشي ديال الحلويات وهداك الشيء، راه ما غاديش تكون نهائيا النتيجه. اذا قربنا من الاخير. ها هو المضاد الانتيبيوتيك الطبيعي ديالنا اللي صوبناه كيف ما قلت لكم.
هذا مجرد كيف ما قال الدكتور فايد 3 سوايع. الا فاتت عليه 3 سوايع صافي الفوائد ديال الثوم مع زيت الزيتون مع الشريحه هنا كنكونوا خدينا واحد الفوائد كثيره، واحد الطاقه هائله. وانا كنأكد لكم كنقول لكم انا اي حاجه وجربتها ونجحت معايا كتكون عندي واحد الامانه باش نوصلها لكم، وهذا هو الدور ديالي. المهم هنا كيكون الفيديو ديالنا شارف على النهايه. غنعاود ناكد بالنسبه للمتتبعات ديالي اللي كيتسناو في الفيديو ديال العجينه ديال الخميره البلديه، مجرد ما تخمر ليا الخميره ديالهم غادي اكيد غنسجل لهم فيديو ديال العجينه، وغادي يكون ان شاء الله في اقرب وقت. في الاخير كنبغي نشكر جميع المتتبعات ديالي الغاليات، جميع الاخوات اللي كيدعوا معايا واللي كيخليو لي تعاليق جد جميله ورائعه، تعاليق اللي كتهز من المعنويات ديالي وكتخليني دائما كتحفزني باش نمشي لقدام. كنشكركم، تقبلوا مني خالص الاحترام والوفاء. معكم اختكم وحبيبتكم ام نور.